ها نبدا. بسم الله، بسم الله، ولا اله الا الله، ولا حول ولا قوة الا بالله، والصلاة والسلام على رسول الله. اخواني متتبعين الصفحة تاعنا، احييكم بتحية الاسلام، السلام عليكم ورحمة الله. خاوتي بارطاجيو لنا ال live هذا، خاوتي الله يستركم، بارطاجيو. راكم عند عمكم جلال محطم الاسعار من الاواني المنزلية. بارطاجيو خاوتي، بارطاجيو. لا اله الا الله. خاوتي بارطاجيو، يطلع لنا ال live شوية. بارطاجيو بارطاجيو خاوتي، يطلع ال live، بارطاجيو. oui وبارطاجيونا خاوتي، بارطاجيو باش نبداو نحكيو. connexion باش تنقص هنا، كان نروح مليحة. بارطاجيو خاوتي، راكم عند عمكم جلال محطم الاسعار للاواني المنزلية في marché 1014 الطابق الارضي مع خاوتنا الخضاره. هاي الدخلة منا، ها قلنا بالقايله بالدمه ال live هذا على جال باش هاي الدخلة هذه من الفوق، وهذه هاي الدخلة منا en face المسجد. ها خاوتي المسجد en face لينا، الدخلة الاولى تاع ال marché. ها ال dessert منا، ها الدخلة الاولى منا، ها الخضار منا رياض، ومنا ياسين، وحنا رانا منا. ها الله يبارك. هاي بارطاجيونا خاوتي. بسم الله. وهانا واش جبنا لكم اخوتي، نبداو بسم الله. جبنا هذا الكاس الله يبارك، ها هو ليمينارك روعه. ها شوف ما شاء الله، ال portable تاعي برك شوية، ليمينارك صافي هايلة. ها هاي السلعة، ها l'emballage تاعو، ها ليمينارك هذا سلعه هايلة، solide سخون بارد يتحمل كلش. ها كاين هذا، كاين ثاني الكاس ثاني، ها هذا ثاني، ها ليمينارك ثاني روعه ما شاء الله. ها mais la coupe تاعو هايلة، ها تاع ما تاع كلش، تاع كازوز تاع كلش. هذا ثاني، ها بومبو ثاني هذا، ها ليمينارك ثاني روعه ثاني. جبنا ثاني هذا، ها ثاني، ها هاي ليمينارك ثاني. جبنا ثاني هذا، ها هذا ثاني روعة، هكذا وهكذا. ها باشا باش هذا تاع الترك ثاني هايل. جبنا هذه quatre pièces، هذه راهم يحوسوا عليها الكبيرة هذه، على كانت عندنا غير الصغيرة هذه، ها كانت عندنا غير الصغيرة. جبنا هاي دوكا quatre pièces، هذه جاية من باليا quatre pièces. هاي خاوتي ثاني حاجة روعه ثاني ما شاء الله، في l'emballage هكذا كيما راهي. ها. 4 pièces هكذا، فيها deux couleurs هكذا، 45 هكذا، 4 pièces 45. ها هايلة ثاني هذه، سلعه ماماي هايلة. ثاني جبنا ثاني هذه porte-manger، ثاني زدنا جبنا منها، كانت عندنا من قبل. هذه تجي في ال four Arcopal كما راكم تشوفوا فيها. البومان ثاني toujours نخدموا فيه، وال bouilloire وباين ثاني ديما نخدموا فيه. l'hachoir هاي كاينه، هاي اركوسترا ثاني كاينه، هذه كاينه، هذه كاينه، toujours كاينه نخدموا فيها. زدنا جبنا هذا ثاني، ها الشوب هذا تاع الاولاد، هذا ها كاين ما شاء الله ثاني. ها كاين هذا الفنجان ثاني، ها زدنا جبنا منه، هذا قديم، هذا وقت فات، راهم يحوسوا عليه بزاف. هذا 5000 برك، سومه قديمه. كاين هذا 8000 يدير دوكا 8000، سما 24 3. المهم كاين ثاني هكذا الباروك تاع الترك باش فاصا هادو هام كاينين، هاهم ما شاء الله. زدنا جبنا الكاس هذا ثاني، ها ما شاء الله، ها فيه les couleurs، ها هايل، روعه روعه روعه. ها كاين هكذا، كاين la couleur هاي ثاني، هاي الموف، شوفوا ها ما شاء الله، ها روعه هكذا. ها هذا يدير 110 هكذا، 6 paquets تاعهم، سلعه هايلة. وشنو الاخر؟ هذه من قبل. كاين هكذا ثاني، ها service هذا، وكاين ثاني متوفر. زدنا جبنا هذا، ها الله يبارك ما شاء الله، ها خاوتي service تاع لاتاي، ها هاي التحفة ثاني، هاي السومه تاعو هاي 360. خاوتي بارطاجيو لنا، بارطاجيو بارطاجيو maximum بارطاجيو. الميلامين ثاني هادو، ها مروعة، هذا صحية او مش بلاستيك، هذا ميلامين، هذا تسمى تحط فوقه براس سخونة ولا حاجة سخونة ما يصرى والو، يقعد كيما راه، ما يتغير اللون تاعو ما والو، يقعد طول هكا. فيه قدام couleur je crois هاي 12 couleur، ها ما شاء الله، ها هكذا هكذا ما شاء الله، ها الله يبارك، ها la couleur هذه الله يبارك، شوف les couleurs، شوف ما شاء الله تحفة. ها بارطاجيونا خاوتي، بارطاجيو بارطاجي. ها كاين les couleurs ما شاء الله خاوتي، ها هكذا هكذا. هذا 8000 برك خاوتي، 8000. جبنا في ال doré برقاوات هذو، شوفوا ما شاء الله، ها روعه. ها هذا، ها هذا يدير 120، هذا ها صغير. ومن بعد كاين ال moyen هذا، شوف الله يبارك، شوف شوف الله يبارك، ها هكذا 160 normalement. وهذا الكبير خلص تاعهم، ها شو الله يبارك. ها المخير تاع المخير عند عمكم جلال محطم الاسعار خاوتي. ها البريق هذا، ها ال prix فيه، ها شوف الله يبارك، la fleur على برا خارجه هايلة تحفة. كاين فيه ال blanc ثاني، ها كاين vermiselle ثاني، ها جبنا منه وفرنا منه. الترام الثاني كاينين، سومه هايلة، ها روعه. المهم porte-gâteau هذه هاي كاينه ما شاء الله ثاني. المهم l'ardoise زدنا جبنا هذه carrée، هذه كنا نجيبو مستطيله، كاينه دوكا هذه، هاي هذه ها جاية مربع. هذه اخرى كنا نجيبو مستطيل، هذيك اللي بعناها 35، هذه مربع 45 اخاوتي، ما باش ما الكاس خاوتي ثاني، ها ما شاء الله ثاني، ها هذا ثاني، ها شوف الله يبارك، ها جاي verre فليت هذا جاي، ها الله يبارك، شوف ما شاء الله، شوف فيه les couleurs ثاني. هذا ثاني 110 كيما قلت لكم. الاخر ثاني ها ما شاء الله، ها خاوتي بارطاجيو بارطاجيو خاوتي، سلعه راهي هايلة، سلعه وسومه خاوتي، ها ما عندي ما نقول لكم. ها واشني الاخر؟ porte-épices، انا زدنا جبنا منها هذه، ها ما شاء الله هذه، ها هذه جبنا منها، ها روعه، ها ما شاء الله 320 هذه، ها سومه هايلة. هذا ثاني ها موفر ثاني، زدنا جبنا منه، ها فيه ال rose وفيه ال blanc وفيه ال noir، ها ولا ها هذا راه كاين بكثرة، ها السومه القديمة ثاني هاي. وشنو الاخر؟ هذا ثاني toujours 165، ها كما راك تشوف فيه les couleurs، ها هو. اروح تشوف، ها ما شاء الله السومه هايلة ثاني. كان دوك service الاو ب 165. ناحية تشوف هذا صبنجي، ها فيه les couleurs، ها فيه روج، فيه vert، فيه ها هاك تشوف هاك اقلب تم برك. ها فنجان ثاني كاين، ها بالسوطاس. المهم كاين service هذا ثاني، ها هو فيه ال doré وكاين فيه l'argent. هذا complet، هذا 28 pièces، ولا يسمى قهوة حليب بريق و saucière تاعو كلش كاينه. المهم مقلة تاع الطليان ثاني هذه متوفرة تاع ال fonte. المهم الكلوش ثاني راهي متوفرة كاينه كلش. les saladiers هادو ها haute cuisine، هادو يجوا حتى في ال four، هاي صغيرة وكبيره. les plats four ما نحكيوش ثاني كاينين. المهم كاين هذه ثاني زدنا جبنا منها، ها جبنا حتى زدنا، كنا نجيبوا غير الكحله والبيضة هكذا، ها هكذا. دوكا جبنا معاها ثاني، زدنا جبنا تاع المري، ها فيها المري، هاك تشوفوا، ها جبنا فيها تاع المري وفيها كبيرة وصغيره، فيها حجم كبير وحجم صغير. هاي 335، ها هذه اسمها صغيره، مش صغيرة بزاف، حاجة مليحة بركه، هاي مقدره هايلة، والكبيرة شوية كبيرة عليها، 375. وكاينه ال friteuse ثاني الكبيرة ثاني، الحجم الكبير، هاي كاينه ثاني متوفرة عند عمكم جلال، محطم الاسعار، 155 برك. المهم هذو البرم كاينين متوفرين صغار وكبار وذاك. المهم sept pièces ثاني راهي متوفره، هذه واحد، هذه تاع pièce، وكاينه sept pièces، هاي Safinox، وكاينه هذه OMS، هاي كاينه متوفرة خاوتي. واش راح نقول لكم، بلاطو هذا ثاني ها 150 برك، ها كيما ها ال connexion كنروح من هي، الله غالب، سامحونا خوتي، بارطاجيو. تروح من هي تعقب لي connexion تنقص، تسمى من هي ما ال connexion تنقص، لي جهتك تنقص ال connexion. جد الطاجين راه متوفر ثاني وثقيل، المخير راه عندنا هذا. التيفال ثاني كاين، ها تيفال، ها تيفال، ها تيفال وكل، هاي ال crêpière كاين، مقالي كاين، كلش تيفال. ها خوتي، ها اهلا وسهلا بكم عند عمكم جلال محطم الاسعار خوتي. ها حتى المشوى تيفال كاين كلش ها خوتي. المهم les bras كي العادة كاينين les bras وكل، les mixeurs وكل، les batteurs وكل، ال robot Moulinex كاين ثاني، ها متوفر ثاني، ها ورا ال robot Moulinex، ها كيما هذا، ها ورا Moulinex 17 fonctions، هاك تشوف فيه 17 fonctions، هذاك 850 خاوتي. وكاين ال blender تاع الجي تاعو، ها ثاني كاين Moulinex. المهم هذيك porte-épices ثاني متوفرة ديما عندنا، ها هذيك هاي 210 والكبيرة تاعها 235 خاوتي. les carafes ثاني هم كاينين ما شاء الله. les presses BBF خاوتي هم متوفرين بكل الالوان، les couleurs، l'inox كلش متوفر. هاي les presses inox كاينه، ها طليان ثاني، les couleurs طليان ثاني متوفرة. واش راح نقول لكم، كلش راه متوفر خاوتي عند عمكم جلال. ها bouilloire Cozzini ثاني كاين. la carafe هذه هاي وحدها، هذه ها هذه 30,000، ها هذه وحدها 30. وكاينه هذه ها هذه ها هذه 50 تاوعها 60,000 ستة. هذه الصفرة هذه هاي 60,000، هاكم تشوف فيها، ها هذه 60 برك. ها يا خاوتي بارطاجيونا maximum خاوتي. هادو ها سكريه ها 75 كبيرة، هذيك bonbonnière هذيك ها 85 بلي تاع اللون هذيك ال rose، هذيك couvert rose خاوتي. وشنو يهمنا ثاني؟ ها ثاني كاين جديد هنا، ثاني كاين جديد، كاين جديد، كاين جديد اخوتي، ها كاين جديد كما هذه. اليوم انا نديرو في ال live. عمودي. هاي السكريه ثاني ما شاء الله، ها تحفة. ها ها trois modèles فيها ما شاء الله. ها سكريه روعه، هاي 25 بركة، 25 بركة. حوايج doré ثاني ها كاينين متوفرين كيف هذا البريق ال porte-cuillères. هاي كاينه هذه ثاني السكريه، زدنا جبنا منها وفرناها ثاني سومه رخيصة puisque هاي 12 برك، ها 12,000. وهذه قلنا 25، ها هذه 25. هاي les prix ها مطروح. كاينه هذه قلنا لكم بارطاجيو خاوتي، بارطاجيو maximum. طاجين طليان ثاني متوفرة، كاينه طليان مقريفي واحد 100 مسخر بكم، ها يقول لكم سلعه منا ترك والله منا منها طليان مقريفي made in Italy، ها سومه روعه ما تلقاوها في حتى بلاصة، ها made in Italy. كاين deux modèles، كاين 390 وكاين 380 الكبار، حجم الكبير، كاين شوية plate هكذا وكاين شغل creuse هكذا. كاين في زوج كسره ومطلوع، كسره ومطلوع، les plates كسره ومطلوع، الاخر كسره ومطلوع. المهم السكريه ثاني هاي كاينه ب 10,000 الصغيرة هذه. Les creuses هادو تاع les noirs هادو، ها luminaires كم كاينين الكل، ها هم les creuses كلهم كاينين. اركوبال. كاين هادو ثاني ها dessert كيما هذا ال dessert ثاني ها 15 000 برك. كاين هذا creuse calotte تاعو هكذا، وال plat، ال plateau ال doré ثاني ها مازال كاين هكذا، plateau ال doré هكذا ها كاينين متوفرين كبير وصغير. وشنو كاين ثاني؟ هذا ها اللون ال gris هذا، la couleur gris Luminarc هذه روعه. ها كاين فيها ال plat تاعها هذا وال plat الصغير هذا ثاني، ها ثاني روعه. ها كاين هكذا 15 برك وهكذا 12. هاي الاخر ما يلحقش اخاوتي، ها Luminarc هذو الاخرين اللي جبناهم جدد هذو. ها المهم الصلاديه ثاني ها هي مازالت، ها 20 برك خاوتي. الصلادي طعام كاينه ثاني متوفره. المهم كلش متوفر. ها وكاين هذا ال broc ثاني Luminarc. بارطاجيو لنا خاوتي. المهم واش الاخر؟ ها ال carafe ثاني، ها انا جبنا منها هذه، ها هاي ال simple كانت عندنا غير couleur، جبنا من عندنا غير هذه برك، ها تاع les couleurs وكاينه ال simple مسومة واحدة. المهم هذه ثاني ها اللي تجي تخلع السومه كاين عندنا. شوفوا هذه هاي السومه مشوى طليان، هذه مقريفيا made in Italy. سلكوها اللي يجي يقول لي سلك 320 برا وذاك. ها 255 صغيرة تاعها 235 والاخر ما يلحقش. ها سومه هايلة هايلة هايلة، ما تلقاوها في حتى بلاصة غير عند عمكم جلال محطم الاسعار. هذه السومه ما تزيدوش تلقاوها، même عندي ما تزيدوش تلقاوها خاطر اخرى. سومه هايلة كي دير 300 واش. هذه مشوى تاع الطليان، اي طليان مش la Chine. هذه باش نفهموكم خاوتي، ما يكلحوكمش برك، هذا ما كان خاوتي. المهم والكيسان هضرنا عليهم. وشنو كاين جديد؟ ساعة ساعة ننسى حوايج جدد، نخلص ال live نقول راني ما هضرناش. المهم ماشي مشكل. وشنو les carafes؟ carafes نعتلهم مع دينا live. ها les carafes كاينه، ها puisque même هذه هاي 300 ديرة 300 دوكا وغدوه ما على باليش، خاطرش عندها سنانه يا ربي كانت 280، اما على بالي السومه تتبدل. ها les séries هذوم كاينين الكل، هاك تشوفوا ها 3 pièces 4 pièces doré. المهم l'argent هم كاينين خاوتي. المهم كيما قلت لكم les batteurs Moulinex تيكيو دو بومان، المهم كاينين الكل، les presses كاينين تاع BBF وهذاك. المهم خاوتي ان شاء الله تكون عجبتكم السلعة. ال chope ثاني هذا ها Luminarc ثاني ها ما هضرناش عليه 25 000 ثاني. ان شاء الله تكون عجبتكم السلعة خاوتي. ها ثاني هذا ها 60 000 برك Luminarc. ال carafe اللي قلت لك جبناها ما طرحهاش صباح تاع في اللين تاع باش ما يتخلط لهمش. ها خاوتي هاني كما قلت لكم، ها هذه راهي 50، ها 50، وهذه Luminarc كان جبناها دوك جديدة خلاص لنا تاع 60 دوكا 65، ها باش تكونوا على بالكم. ها ما تحرجوناش الله يستركم، بقى عليكم السر خاوتي. الله غالب السومه رانا كل يوم نديروا لنا prix. حنا المهم حنا كيما نقولوا نحاربوا على جالكم ونجيبوا لكم des prix مليح قدر المستطاع. المهم خاوتي ان شاء الله تكون عجبتكم السلعة. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.